سلام البنات، كي راكم؟ غاية لاباس الحمد لله. غادي نديرو gâteau بالليم تجي شابه. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. نستغفروا بالله. وهاد ال recette نبداو فيها على بركة الله. شوفوا، تجيب بالليم، تجيب بنينه. اللي يبغوا عشاق الليم هذه ليكم. انا من عشاق الليم، الليمون. شرانا دايرين هنا؟ رانا دايرين 500 غرام تاع زبده، 500 غرام زبده. راني دايرة رشه تاع الملح. غادي نزيد عليها كاس تاع السكر، ها voilà، سكر رطب. وغادي نزيد عليها هنا 3 تاع صفار تاع بيض ووحده complet. راني دايرة 3 صفار بيض ووحده complet. خلط هادو مليح، خلطهم مليح مليح مليح. شنو نزيدو عليها؟ نزيدو عليها 2 مغارف تاع flan. انا هنايا هذا غلط، درت معاه سكر، هو flan. 2 مغارف flan vanillé و عمرتها واحد 4 مغارف ولا 5 تاع كاوكاو مطحون. انا داك الكاوكاو اللي يكون نسيحه صايرة، هذاك اللي يكون رقيق هو اللي نديه من ما صدش. زدت كملت مع هذا. ونزيدو نديرو عطر الليمون ونخلطها. هذا راهو، نخلطهم مليح ونكمل المكونات. نزيدو هنا، انا رابيت حبه تاع ليم، ماهيش كبيرة بزاف هاي الحبة تاع الليم، ونزيدو معاهم 4 مغارف تاع زيت. ونضربهم مليح مليح. ونزيدو ها هو كاس ماشي معمر تاع مايزينا. نديرو عليه مغرف صغيرة ماشي معمره مليح تاع خميره في الكاطو، ولا وحده تاع خمارة. انا ما عنديش واحد القوابس، عندي هادي تاع قوطي هيا ولمي بالفرينه درت بها. عفوا، نجو نلمو بالفرينه تاعنا. هاي العجينة تاعنا بعد ما لميناها، شوفي، نخلوها طرية شوية. شنديرو؟ جبنا sachet، voilà، نديروها بين زوج تاع ساشيات ولا غير واحد كبير وطبقيها على زوج. انا نكون نحط هنا نصها ونحلها ونطبعها بهذا الطابع. دوش على يدي خاطش لميت بيها ومازال ما غسلتهاش. ها هو نطبع بها الكاطو تاعنا تاع الليمون. انا نبغي كاطو، نبغيها طايبه، نبغيها حمرا شوية، ما نبغيهاش بيضة. شوفوا خرجت ما شاء الله. تاني يعني شنقول لك، ريحتها واحد الاخرى ما نفوتو الحشوه شافيها. هنا الكريمة تاعنا هنا شادرت انايا؟ بنصنع كريمة الزبده، نفس العبار تاع السكر هو نفس العبار تاع الدهن تاع الزبده. انا درت عبار كبير تاع 500 غرام. علاه؟ باه نقسمها على زوج، parce que عندي recette واحدة اخرى غادي نديرها بها. اذا انا هنايا هادي غادي درك ندربها. درت عبار تاع دهان، عبار تاع السكر glace، وهادي درت مغرف تاع غلوكوز باه تشد لي الحلوة تاعي، كاطو تاعي، الكريمة تاعي ما تفسدليش بالخف باه تشد لي. ندربهم مليح يولوا une crème ونشوفهم مع بعض. لهنا الكاطو تاعنا هادي تاع الليمون بال flan، flan الليمون. انا ما كانش عندي flan الليمون، درت flan vanille. هنا شنديرو هنايا؟ تخدمي، انايا راني درت معكم في الفيديو السابق كريمة الزبده، العبار تاع الدهان ديريها عبار سكر، زيدي لها مغارف الزيت وضربيها مليح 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 حتى تبيض معاك. هنا زدت لها هذا هو ملون. ومعطر، يعطيك هاد la couleur ويكون ريحه ال citron فيه، يعني دايرة تاع ليمون ينباع هكا ب la dose. زدته ليها كيما زدت تاع ال fraise، هنا زدت تاع الليمون، وهذا super crème تاع الليمون تاني. نقعدو غير في الليم. هنا نقلبو هذه كريمة الزبدة تاعنا، نديروها هاك، نجيبوها كاع منا مع الحاشيه، ديريها في poche وديريها هكا. نديرو هنا في الوسط super crème هكا، ونجيبو الحبة تاعنا ونلصقوها هاك. هنا نفينوها، ما نخلوهاش هكا خاوية هنا وكاع، نديرو لها هاك ونمشو. كي نسيبوها خاصة نزيدو لها ديك شوية اللي تكون خاصة هاك وهكا، ونروحو كاع بيها، ما نخلوش الحبة تاعنا ها باش ما تقعدش محفرة لنا. نزيدو وحده نديرو super crème ونحطو الحبة تاعنا، نبسكو غير شوية ونبقى نمشو في ديك كريمة الزبدة، لازم تكون كاع ماشية عليها. هاهي الحبة تاعنا. هنا شنو نديرو؟ هنايا ديريها في الثلاجة تشد روحها شوية ديك الكريمة، ومن بعد بداي تكلاصي فيها. انا راني مذوبه الشوكولا، انا راني مذوبه الشوكولا تاعي، ندير لها ملون اصفر ينباع تاني عند لوازم الملون تاع الشوكولا. ديري la dose اللي بغيتي. ها هي الشوكولا تاعي البيضاء، ها هي شتو درتها لصقت. نخلطها مليح. راني دايرة هنايا انا شوكولا دادا paquet كاملة ونص، ودرت لها يعني شوكولا دادا شتوها تجي مقسومة، تجي فيها هكا 5 morceaux، هادوك 5 ديري 5 مغارف، كل morceau ديري له مغرف، يعني كل 100 غرام ديري لها مغرف تاع زيت. خلطها مليح باش ما تقعدش معايا دوك الحبيبات، ونديروا لها هذا الملون. هنا نجبد غير بشوية غير هكا ونحط. عفسه غير هكا ببانسو ولا ويبان لك برتقالي ولا كيكون شي برتقالي شوية. نزيدو بدات تصفر معايا. هنا ديري انتي اللون اللي راكي باغية فيه، انا مازال باغي نزيد لها شوية. نزيدو لها غير شوية وصافي. شكيت. سلامات. نضربو ديك الشوكولا مليح، ما نخلوش داك البياض تاعها. هاي راهي هنا واجدة معايا، نديرها بجيه ونبدا نقلاصي في الحبة تاعي. شوفوا انا كي نقلاصي، انا نقلاصي هاك، جو الكاميرا ما نبغيش لا تبان ولا لا. كيما عندي هادي نحط عليها الحبة، نشوف الوجه اللي شباب هو اللي نديره من الفوق. صت هذا الوجه شباب نديره، صت هذا نديره، ندير هاك ونقلاصي. هكا كيما هكا نقلاصي الحبة تاعي. نرفد حبه واحدة اخرى، نزيد كيما هكا، هاني نكب عليها في الشوكولا، نكب ici باش نعطيها كاع الجهات، نضربها شوية. هنا جبديها شوية باش شوفوا لصقت. لصقت. شفتوا الكاطو شحال يقدر؟ زعما انا قلت في ديك البلاصة ونجبد ربي قال لي لا بدلي البلاص. نحطها هنا ونجبدها هاك، نكملها انا معاكم تشوفوها معايا واجدة. نجو لهنا هايلي بعد ما طليتها كامل. انا هنا هايلي درت شوكولا، هذيك الشوكولا اللي بقات لي زدت لها شوية الملون باش ندير لها الخطوط باش تجي شوية foncé. وعندي هادو تاع الليمون، غادي نزوق ندير لها خطوط ونحط هذيك تاع الليمون في الوسط. الشوكولا كيما تكونش دايبه غاية. ندير لنا هذوك الحبيبات ونديرو هذه الحبة هكا في الوسط كما تبغوا. انا جاتني هكا شابه درتها في الوسط. انا نفيني الحبة تاعي، تعرفوني انا كاين فيني عندي ديك ال râpeuse تاع الثوم وكاع هادي، ونحك هاك هاك هاكا نقلع داك الزايد تاع الشوكولا واللي يكون من تحت. انا نكملهم وتشوفوهم معايا واجدين في صحن التقديم. هاي الحلوة تاعي واجدة، شوفوا خرجت شابه وبنينه بنينه ما تامنوش. شوفوا اللهم بارك. ماشي هذه هي الكمية كاملة، انا هي درت هكا بها التصوير وصاي، والاخرى اللي معمرتها في ال porte-manger. نقولكم تهلاو في رواحكم و bye.